عشان اليوم درجة الحرارة 42. المهندس عشان للعصر مسفرين اكيد. بس لا نمثل عليه كمان عشان لك. بدال ما نجيب تكييف غاز صرنا نصنع على دينا، مشان بدال تكييف الغاز هذا على المي سوق يشتغل تمام، يعطي برودة تمام. هذا نسويه من الخشب مشان البرودة، ينطينا برودة بالشادر. الشادر حار، بدنا تكييف، تكييف ما بي، بدنا نصنع هذا اجتهاد سوري، نسويه تكييف وناخذ برودة صحراوية، يعني مثل سوريا احنا مصنعينه بسوريا هذا الصحراوي من حديد، بس هنا احنا اجتهدنا شوي ما بحديد، سويناه من الخشب، حطينا له مروحة تيربو وشغلناه على الكهرباء وصرنا ننام تمام. خسرتني مسمارين زيادة. كيف هو عمي؟ شغل. والله المي شوي عليه. لا يقضبك الجيران. لانه هذا اللي يشغل شوي من 500. لسه شوي. هاي مصاري عملناها، مصاري هاي اعطيناها لواهي، اعطينا مصاري وعملنا اياها، واشتريت المضخات ل 40 30 ليرة، ولولاها مقتلنا الحار، شوب كثير حار.